دكتور محمد فائق، في سؤال: شلون يتم تشخيص حالة التنفس، توقف التنفس، وحالة الشخير؟ تشخيص حالات توقف التنفس في حالة الشخير وتوقف التنفس عن طريق الفحص بالمنظار والفحص العادي بالنسبة للانف والحنجرة، وكذلك يتم عن طريق فحوصات مختبرية بالنسبة لتشخيص انخفاض الأكسجين بالدم في الليل، وبعد التشخيص يتخذ الإجراء المناسب. قد يكون عادة يكون العلاج جراحي، وهي إحدى الحالات اللي راح نشوفها اليوم بالنسبة لحالات توقف التنفس. وبعد قليل حنشوف هاي العملية ونتائجها ممتازة في حالات علاج توقف التنفس. مع تحيات دكتور محمد فائق، استشاري في الانف والحنجرة وتجميل الانف.